يا مساء الخير والجمال عليكم من أرض السلام، شرم الشيخ. مدينة شرم الشيخ، احنا النهاردة جولتنا جاية من مدينة شرم الشيخ، رايحين لمكان جميل جدا ومشهور قوي فيها اسمه سوهو سكوير. سوهو سكوير ده زي منطقة كده في شرم الشيخ مشهور جدا بيها واكتر حاجة تشهرها ان هي اساس واصل النافورة الراقصة في شرم الشيخ. اول من اخترع وعمل النافورة الراقصة في شرم الشيخ هي سوهو سكوير. هي عبارة عن منطقة كبيرة جدا وبتبقى فيها زي اوتيلات ومنتجعات خاصة بسوهو سكوير وللسكن فيها. زي ما احنا شايفين كده ركبنا ونزلنا قدام البوابات اللي شفناها في الاول خالص، وركبنا بعد كده طفطف عشان يدخلنا للمنطقة ديت اللي هي سو سكوير. المكان بعيد جدا والمسافة طويلة، فاحنا زي ما احنا شايفين كده هوت الاشكال والمناظر المبهرة والمبهجة جميلة جدا. الإضاءات بصراحة بتمتاز فيها بالتماثيل اللي هي موجودة زي ما احنا شايفين كده هوت الزرافة، وهتقابلنا كمان في قرود وفي حيوانات تانية مختلفة كتير، تماثيل أشخاص بتمثل بالنسبة لهم ايه مش عارفة بصراحة هم عاملين على أساس ايه، بس حاجات في منتهى الجمال والروعة. انبهرنا جدا بالمكان، عجبنا قوي. الدخول فيه طبعا هو عبارة عن مجانا بدون اي رسوم. بندخل بس ممكن بقى نقعد بقى جوه في الكافيهات ونقعد في اماكن في للجلوس جوه. المبنى اللي احنا شايفينه دوت عبارة عن العاب بالتلج، بتبقى مثلا بندخل بالتيكت جوه، بنقطع تيكت وبندخل جوه نلعب على التزحلق على الجليد والحاجات دي. زي ما احنا شايفين الطفطف اللي احنا قلنا عليه اللي عدى من شويه، ده الطفطف اللي احنا ركبناه. ومن هنا كده زي ما احنا شايفين كده هوت اللمض اللي هي المتحركه بتدي اشكال والوان، والاضاءه بتاعتها بتبقى حلوه قوي قوي. هنا برضو حبيت اكد لكم عليها بنفس في التصوير بنفس الشكل، بتدي برضو بهجة وشكل جميل جدا. اهي اشكال برضو التماثيل اللي انا بقولها عشان الاضاءة بس مش قادرة اوضحها اكتر من كده. المكان بصراحة عجبنا قوي وبسطنا فيه كتير، حتى الولاد عجبهم قوي فيه. فيها عبارة عن مثلا الكافيهات في الكولورات، فيها اغاني، فيها رقصات شرقية، فيها تنورات على حسب كل واحد وميوله، عايز يقعد فين ويستقل في ايه او يستخدم ايه براحته جدا. مشهورة جدا بالاضاءات العالية زي ما احنا شايفين كده. وطبعا دي بتبقى عبارة عن طرقة كبيرة جدا وبنتمشى فيها وممكن نتصور، وهنشوف دلوقتي ناس بتتصور فعلا. وزي ما احنا شايفين دي هنا محلات بتبيع برضو يعني في وجبات، في كمان حاجات اللي هي تذكارية، اي حاجة اللي هي ناقصة اللوازم او اللي بتخدم برضو للناس اللي هي نازلة في اوتيلات قريبة من هذه المنطقة، برضو بتخدمها المحلات دي. بس بصراحة بتبقى الاسعار عالية شوية، يعني بتبقى غالية حبة عن المحلات برا. كده احنا دخلنا المنطقة الرئيسية للنافورة الراقصة، وهنشوف كمان شوية النافورة الراقصة لما تشتغل هسيبها لكم بقى مع الانغام بتاعتها. طبعا هنا معروفة ان هو سو سكوير زي ما احنا شايفين اهو دلوقتي الناس بتتصور اهيت مع الاضاءات الجميلة دي والاماكن الحلوة. مشهور سو سكوير بالنافورة الراقصة، اول من هو عمل النافورة الراقصة واستخدامها في شرم الشيخ. طبعا هنا بيمتاز المكان بالأمان العالي جدا بسبب انتشار القوات الأمنية فيه. بصراحة البوليس مش مسيب أي مكان ولا أي غلطة ممكن تفوت على أي حد. بأمانة احنا كنا ماشيين مطمنين جدا على نفسنا، مطمنين جدا على الولاد. دي حاجة فخر لينا وفخر للسياحة وللأجانب بصراحة اللي جايين عشان يشوفوا النظام اللي بلدنا بقت فيه شكله عامل ازاي. وبصراحة هي من زمان جدا على الوضع ده. زي ما احنا شايفين كده النافورة بدأت تشتغل اهيت، وهنا بتشتغل النافورة كل ربع ساعة ليها حفلة، وبتشتغل على أنغام وموسيقى بتختارها على حسب الاختيار وقتها، شرقي غربي على حسب. طبعا ما كانش ينفع اشغلها الموسيقى بتاعتها هنا على الفيديو لانه ممنوع، فهسيبها لكم تستمتعوا بيها مع الموسيقى اللي انا حطاها. اتمنى اشوفكم تاني في فيديو جديد.
ومكان جديد قريب ان شاء الله. ما تنسوش بقى تدعموني وتشجعوني ان انا ما كسلش وارجع تاني، لانكم وحشتوني قوي وانا عارفه ان اكيد وحشتكم انتوا كمان. فاتمنى ان نشوف بعض تاني قريب، نشجع بعض عشان خاطر اقدر ارجع لكم تاني. اسيبكم بقى دلوقتي مع انغام الموسيقى مع النافوره الراقصه. خليكم لاخر الفيديو عشان تشوفوا النافوره لاخر اللحظات بتاعتها مع الموسيقى الجميله بتاعتها شكلها ايه، والاشكال اللي بتمثلها مع الاضاءات مع الالوان الميه اللي بتظهر معاها. حاجه بصراحه جميله جدا، حاجه الواحد بيفتخر بيها ان هي بلدنا. حاجه بجد حلوه قصاد السياحه، قصاد العالم، ان مصر فيها الحاجات والجمال ده كله. اسيبكم في رعايه الله وحفظه. اتمنى ان الفيديو بتاع النهارده وجوله النهارده تعجبكم. اتمنى اشوفكم تاني قريب. ما تنسوش بقى لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. باي باي. Bir defa çıkmamış adım ağzından, sahiden bir hiçmişim nazarından, öylesine geçmiş zaman. Bu gece tutmayın ateşi, yanacak biraz daha. Biraz daha cehennem olsun hayat, kurtulurum sabaha. Bu gece tutmayın beni, denizlere yakarım belki. Ağlarım haykıra haykıra, gönderirim sulara. Bu gece tutmayın beni, gözlerimde kanlar olsun. Hiç kimse silmesin gözyaşımı, bana ders olsun. Bu gece acısın canım, bir daha acımasın. Bunu bana yaşatan her gece böyle kahrolsun. Sahiden doğruymuş söylenenlerde, bir defa çıkmamış adım ağzımdan. Sahiden bir hiçmişim nazarından, öylesine geçmiş zaman. Melikül Hub. Bu gece tutmayın ateşi, yanacak biraz daha. Biraz daha cehennem olsun hayat, kurtulurum sabaha. Bu gece tutmayın beni, denizlere yakarım belki. Ağlarım haykıra haykıra, gönderirim sulara. Bu gece tutmayın beni, gözlerimde kanlar olsun. Hiç kimse silmesin gözyaşımı, bana ders olsun. Bu gece acısın canım, bir daha